السلام عليكم شباب. غادي نشوفوا في هذا الفيديو لا دوبل ريبريزونطاسيون دان جينيراتور اكتيف لينيير. كي نديرو نمثلو ان جينيراتور اكتيف لينيير مولد فوالا نشيط خطي بدو ريبريزونطاسيون، لا ريبريزونطاسيون دو تيفنا و لا ريبريزونطاسيون دو نورتون، او بيان لو موديل دو تيفنا، نموذج تيفنا و نموذج نورتون، ولا تمثيل تيفنا و تمثيل نورتون. بالنسبه لتمثيل تيفنا ديجا شفناه من قبل، هو هاد لا ريبريزونطاسيون. باغ اكزومبل عندنا فوالا بحال هكا، دونك هذا بوزيتيف نيجاتيف، وهنا عندنا واحد لا سورس دو طونسيون بارفيت. هنايا لا ريزيستانس انترن وهادي او. بالنسبه لا طونسيون يو بي ان قلنا est égal à E moins RI. Très bien. Alors, بالنسبة le courant I, voilà, هو هذا. صحيح. قلنا بلي E force électromotrice، ياك force électromotrice اللي هي tension à vide، صحيح tension à vide. La résistance interne, voilà. I, le courant débité par le générateur, UPN, la tension, voilà, UPN, la tension appliquée au circuit externe, là le circuit extérieur. Alors, بالنسبة la caractéristique, je la caractéristique, la caractéristique courant tension, يعني UPN en fonction de I, voilà, هنايا قلنا E, وهنايا ICC اللي هو E sur R. Alors, غادي ناخذوا لو جينيراتور اكتيف، يعني UPR خصو يكون محسوب ما بين 0 و E، و I يكون كومبري انتر 0 و ICC، حيت قلنا هنايا ريسبتور وهنايا ريسبتور. إلا كان I كبر على ICC ولا UPN كبر على E، دونك هذاك جينيراتور ماشي اكتيف، جينيراتور باسيف، صافي مولد غير نشيط. دونك حنا كنشوفوا لا ريبريزونطاسيون دان جينيراتور اكتيف. Par exemple, un générateur électrochimique, voilà, une pile, voilà, يعني كيعطيك الطاقة، voilà, كيحول par exemple un générateur électrochimique مولد كهروكيميائي كيحول الطاقة الكيميائية إلى طاقة كهربائية بطبيعة الحال، voilà، إلى طاقة حرارية. alors بالنسبة لهاد لا ريبريزونطاسيون هادي ديال لو جينيراتور voilà اكتيف لينيير كتسمى ريبريزونطاسيون دو تيفنا، صافي. Donc la représentation de Thévenin d'un générateur actif linéaire هي واحد la source parfaite de tension، source parfaite منبع voilà مثالي للتوتر اون سيري مع واحد la résistance interne، هذه كتسمى représentation de Thévenin. alors هاد la caractéristique voilà caractéristique غير المميزة الحقيقية، وهذا بالنسبة للجينيراتور غير مولد حقيقي. بالنسبه ملي يكون عندك ار est égal à temps vers 0 وكنتحسبوا على يو بي ان est égal à E، دونك E كونستانت، يعني يو بي ان ما كيتعلقش ب اي، دونك يكون عندك بحال هكا. دونك هذه كتسمى لا كاركتيرستيك دان جينيراتور بارفي ولا دان جينيراتور ايديال. باغون هنايا هذه بارفي. هنايا في هذا لو كا فوقاش كيكون عندنا يو بي ان كيساوي او، يو بي ان ايتيغال او سي ار طون فيغ زيرو. هنايا الا كان عندك ار طون فيغ زيرو، غادي يكون عندك سورس بارفيت، فوالا سورس بارفيت دو طونسيون يو بي ان. هنايا غادي يكون عندك بحال هكا، عندك جينيراتور بحال هكا، شوف معايا مزيان، دونك بلوس موان. Donc la tension UPN هو positif négatif. Donc هذه كتسمى source, voilà source parfaite de tension. Source parfaite de tension, voilà UPN est égal à E ou est égal à U0. Ça fait source parfaite de tension منبع مثالي voilà للتوتر. مزيان ولا كيتسمى هذا كتسمى générateur voilà idéal de tension، générateur idéal de tension.
دونك كاين واحد لا ريبريزونطاسيون اخرى دونك بحال هكا دونك هادي و هاد لا ريبريزونطاسيون هادي صافي عندنا دو ريبريزونطاسيون مزيان طيب ار طون فير زيرو دونك غيكون عندك فيل هنايا فيل بقى لك هاد لا سورس هادي دونك التوتر يو بي ان quel que soit I, quelle que soit la valeur du courant débité par le générateur, UPN هذا التوتر اللي كيطبق على الدارة الخارجية كيبقى ثابت صافي دونك UPN كيعطيك يعني لو جينيراتور كيطبق واحد التوتر ثابت على الدارة الخارجية مزيان. انا على المستوى الطاقي اذا مشات للصفر دونك ما عادش يكون عندنا ضياع للطاقة يعني بحال نقولوا هذاك المولد مثالي يعني باغ اكزومبل ديك الطاقة البدئية كاملة اللي عنده من غادي يبدا يخدم غادي يحولها إلى طاقة كهربائية وهذا ماشي حقيقي صافي يعني لو روندمون ديال هذاك الجينيراتور 100% 100% المردود ديالو 100% كانت عنده باغ اكزومبل 10 جول كإنرجي كوم إنرجي شيميك دونك غادي تولي 10 جول إنرجي إلكتريك دونك هادي لو كا تhéorique على تيوريك حالة نظرية من بعد نشوفو كنديرو نلعبو في فوالا كنديرو في براتيكمون او بيان اكسبيريمونطالمون كنديرو نحقو هاد لا سورس بارفيت دو طونسيون مزيان. الوغ شفنا لاخر شفنا لا ريبريزونطاسيون دو تيفنا دان جينيراتور غيال فوالا بطبيعة الحال لينيير خطي صافي. غنمشيو نشوفو لا ريبريزونطاسيون دو نورتون. الوغ هنايا غادي نخرجو اي من هاد لا ريلاسيون هادي دونك UPN est égal à E moins RI, ça veut dire I, voilà, ou bien RI est égal à E moins UPN, et I est égal à E sur R moins 1 sur R UPN. Alors, là, E sur R ICC, donc I est égal à ICC moins 1 sur R, l'inverse de la résistance, il y a la conductance. المقلوب ديال المقاومة هي المواصلة دونك 1 سور ار نقدرو نضيعوها بيتي جي صافي بيتي جي يو بي ان. الوغ بالنسبة لهاد التعبير هذا غنكتبوه هنايا بحال هكا دونك يو اي هنا عندنا يو بي ان دونك هنا غادي نكتبو اي est égal اي سي سي موان جي يو بي ان. فوالا بطبيعة الحال اي سي سي دونك كيتسمى كورون الكتروموتور دونك هنايا او فورس الكتروموتريس هنايا كورون الكتروموتور ولا كورون دو كور سيركوي صافي. جي لا كوندكتونس انترن المواصلة الداخلية ديال المولد دونك سي ان اس اللي هي او موان 1 donc UPN la tension appliquée par le générateur au circuit, le courant et le courant débité par le générateur. Alors là, je vais vous dire, on va représenter le générateur par là. Donc on a P, alors là, la source voilà, parfaite de courant en parallèle مع واحد لا ريزيستانس انتر دونك هنايا ار هنايا فوالا تنشوفو شنو عندنا هنايا نديرو هادي بي ان صافي وهنايا لو كورون فوالا اللي كيخرج هو اي صافي. هادي كتسمى سورس فوالا هادي سورس بارفيت دو طونسيون هادي سورس بارفيت دو كورون منبع مثالي للتيار دونك كيخرج من هنا لو كورون ICC فوالا ICC تري. راح معايا هنايا لا طونسيون UPN لا طونسيون UPN هو هاد لا طونسيون هذا طونسيون UPN فوالا بحال هكا دونك UPN فوالا لا طونسيون ابليكي بار لو جينيراتور دو كورون دونك هذا كيتسمى جينيراتور دو كورون غيال
générateur de tension réel, générateur de courant réel. مولد للتوتر الحقيقي مولد التيار الحقيقي. Alors, UPN, la tension appliquée par le générateur de courant au circuit externe. Alors, هنايا شوف معايا مزيان هذا الكورون. واش هو هذا الكورون؟ هذا الكورون نسميوه I prime. Alors, قلنا I est égal à ICC plus I prime. Donc, I prime est égal à I moins ICC. I, voilà. Attends, حنا بغينا I prime اش ما بغيناش نخرجوا I prime en fonction de ICC. Donc, بغينا نعبروا عليها ب UPN باش تبان لنا هاد الأخرى. Alors, I prime هنايا شوف معايا مزيان UPN est égal à moins R I prime, moins R I prime. Ça veut dire I prime est égal à moins UPN sur R. Donc I prime est égal à 1 sur R, il y a G, donc moins G UPN. Donc on a le courant, donc là, on voit moins G UPN. Donc voilà, le O moins 1 في الفولت هو الأمبير. Donc هذا courant, c'est vrai. Alors هذا le courant plus هذا le courant يعطيك I est égal à ICC plus, voilà, entre parenthèses, moins G UPN. Voilà. Donc هذه كتسمى la représentation de Norton d'un générateur réel linéaire. تمثيل نورتون ديال واحد المولد فوالا بطبيعة الحال حقيقي خطي. فوالا مزيان. الوغ شوف معايا مزيان هنايا لا كارactéristique هنايا بحال هكا courant tension, ça veut dire UPN نديرو I نديرو représenter I en fonction de I en fonction de UPN. دونك عبارة عن دالة فوالا تألفية تناقصية. دونك بحال هكا زيرو. دونك هنايا ملي يكون UPN est égal à 0 I est égal à ICC. فوالا ICC هي E على R. ICC. Alors هنايا ملي يكون le courant nul, donc UPN est égal, voilà, ICC sur G. ICC sur G. Voilà. Tu mets 1 sur G, il y a R. Donc R, ICC. ICC, il y a E à la R. Donc je crois qu'il y en a. Voilà. Donc elle est la caractéristique réelle. Voilà. La caractéristique courant. La caractéristique, voilà, tension courant d'un générateur de courant réel ديال واحد المولد للتيار حقيقي. Alors بالنسبة un générateur de courant idéal, là, voilà, بالنسبة le courant ما كيتعلقش بلا tension UPN. Voilà, بالنسبة la caractéristique اللي تكون voilà بحال هكا. هذه في le cas ديال un générateur de courant idéal. مولد للتيار مثالي. فوقاش كنلقاو هاد الحالة يعني فوقاش كيكون I est égal à ICC. هنا عندنا 1 sur R. خص لا ريزيستونس تمشي للانفيني. لا ريزيستونس تكون كبيرة. R tend vers l'infini. R tend vers l'infini. G tend vers 0. La conductance interne du générateur المواصلة الداخلية للمولد كتمشي لصفر. تمشي غادي تبقى I est égal à ICC. صافي. دونك هنا غادي يكون عندنا لا ريزيستونس كبيره. لا ريزيستونس كبيره ما يزيدوش كورون. يعني هنايا غادي نتحسبوا على هاد الجينيراتور بحال هكا. صافي. بي ان فوالا. وهنايا عندك لو كورون اي هو اي سي سي. Donc, هذا كيتسمى source parfaite de courant. Source, voilà. Source parfaite de courant. منبع مثالي ولا كامل. منبع كامل للتيار. Donc التيار اللي هو I, voilà, est égal à ICC. Parfois كنرمزو له ب0. Parfois بإيتا. على حساب كل واحد الشيء كيفضل كيستعمل. بحال هنايا UPN est égal à E est égal à U0.
فوالا على حساب كل واحد والرمز اللي كيبغي يستعملو. دونك اي إيتيكال اي زيرو اللي هو اي سي سي اللي هو ايتا صافي، ولا كيتسمى هذا جينيراتور فوالا ايديال دو كورون، جينيراتور ايديال دو كورون. عنده واحد لا ريبريزونطاسيون اخرى، عنده هاد لا ريبريزونطاسيون هادي هاكا بي ان صافي فوالا إزار. دونك هاد لا ريبريزونطاسيون ولا هادي كما هذا عنده قلنا هاد لا ريبريزونطاسيون ولا هادي فوالا او بي ان. فوالا الوغ هادشي اللي كاين في لا ريبريزونطاسيون de Norton et la représentation de T20 d'un générateur réel, actif, linéaire.